السلام عليكم يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنكمل النهارده اخر فيديو في الفلو شارت. جزء كان كبير جدا، جزء مهم جدا، قدرت على قد ما اقدر ان انا المه لك. تمام، الجزء ده مش سهل خالص. وقبل ما ابدا برضه في حاجه كده عايز ايه انا يعني انبه عليها، اللي انت اهم حاجه في البروجرامينج. تمام، مهما تسمع شرح كتير طالما انت ما حلتش بايدك كانك ما عملتش اي حاجه. هي البرمجه كده، البرمجه بتتنسى بسرعه. تمام، البرمجه اوحش حاجه فيها ان هي بتتنسى بسرعه، لازم تمرينات. فانا بقول لك الفكره، تمام، وبوضح لك الفكره هنا ماشيه ازاي. خلاص انت اخدت بقى الفكره، طبق بقى معاك الكيتشر، اقعد حل كتير، ارسم كتير. تمام، الجزء بتاع الفلو شارت كده، الجزء بتاع النمبر سيستم كده، اللي انت تحل كتير. تمام، حليت كتير، فهمت كل حاجه. نسمي الله، وهنبدا النهارده بالكومباينج ستراكشر، اللي هو التركيبه المركبه. يعني ايه بقى يا سيدي تركيبه مركبه؟ احنا عارفين ان الفلو شارت دي عباره عن ماشي سيجمنت، بتوضح لي حاجه من الاثنين، ديسيشن يا بيكون سيمبل يا بيكون كومبايند. ال السيمبل اللي احنا اخدناه الايام اللي فاتت. طب ايه هو بقى الكومباين؟ قال لي يا سيدي الكومباين احنا عارفين ان انت اي ديسيشن عندك، اي ديسيشن، والله انا عارف ان اي ديسيشن عندي بيتكون من حاجتين. اي قرار بيتكون من حاجتين، بيتكون من نو وبيتكون من يس. يبقى انت اي قرار، اي ديسيشن عندك يا نو يا يس. تمام تمام. طب هنا بقى بتكلم على ايه؟ بتكلم على كومباين. قال لي يا سيدي انت بقى في الكومباين الكي وورد بتاعتك المينيمم، المينيمم والماكسيمم. تمام، يبقى انت كل حاجه او كل ستراكشر هنا بتبقى ليها كيان معين، ليها هدف معين. فقال لي والله الهدف بتاعي في الكومباين ستراكشر، تمام، خلاص انت هنا بقى تقسمها نصين، ستراكشر او ديسيشن عموما. ديسيشن عموما بيتكون من يس وبيتكون من نو. تمام، قال لي بقى انت بتتكلم على كومباين، طالما انت بتتكلم على كومباين يبقى بتتكلم على مينيمم وماكس. حلو، حلو قوي. بترسم الرسمه بتاعتك دوت الشكل بتاع الهيكل بتاع انت هنا بتحفظ الرسمه. يعني هي كل حاجه لها رسمتها. تمام، اول حاجه عملت هنا الفلو لاين، هتعمل شكل المعين. تمام، وهتكتب جواه ان اكس مور ثان المينيمم. تمام تمام، يمينك يس شمالك نو. يبقى في الشمال على طول بتحط نو، وفي اليمين على طول بتحط يس. تمام تمام. بيقول لي بقى يا سيدي بقى ان انت النو هنا بقى، النو هنا في الديسيشن بتبقى ايه بقى؟ قال لي عموما اي حاجه نو انا مش مستفاد بيها. فهيبقى الديسبلاي بتاعي اللي هو الاكس اوت سايد الليميت، الحدود بتاعي. يبقى انا عندي حدود، الحدود بتاعي اللي هي بتبقى مور ثان المينيمم وليس ثان الماكسيمم. هنا بقى في النو، انت هنا بقى في النو الديسبلاي بتاعك اللي هي الاكس بتكون بره، تمام، الحدود بتاعك. تعالى بقى نيجي على الاكس. قال لي بقى يا سيدي لما تيجي على اليس بقى في الكومباين، ايه ليه اسمها كومباين؟ قال لي يا سيدي هي كومباين عشان انت هنا عندك رسمتين مع بعض. كومباين ليه كومباين؟ هي كومباين عشان انت عندك رسمتين مع بعض. بص بقى، انت عندك هنا الجزء دوت اللي انا بمشي عليه بالماوس. فانت عندك هنا ان اول فلو لاين، ماشي، خلاص انا مشيت لك ايه بالماوس اهو، الجزء ده كله كده فلو شارت. تمام، جوه بقى عندك تاني فلو شارت. بس خلي بالك الفلو شارت الاولى بتنتهي بالفلو لاين وبتنتهي بفلو لاين. بس الفلو شارت التانية بتاخد وصلة من الفلو شارت الأولى وتخش لي عندي في فلو شارت لاين بس، وما تنتهيش، بتتوصل مع الأولى. تمام تمام. خلاص احنا خلصنا رسمه الاولى، قلنا برسم هنا فلو لاين، ماشي، عندي هنا كده شكل المعين، ماشي، والله الاكس مور سان المينيمم، شمالي نو، ماشي، يمينك يس. بص اقول لك على حاجه عشان الاتجاهات، عشان في ناس بتتلخبط في الاتجاهات. يس دي حاجه حلوه حطها في اليمين، نو حاجه وحشه حطها في الشمال. اي حاجه وحشه تبقى في الشمال. تمام، فنو تبقى على طول في الشمال. خلاص نو انا مش قيمه مش هثبت منها، نو حاجه لا.
ملهاش رسمه عندي، فخلاص هتبقى الديسبلاي اللي هي اكس ديت اللي هي الديسبلاي بتاعتي. فالديسبلاي هنا بقى هتبقى بره الليميت. تعالى بقى يا سيدي بقى خد لفه على اليس. قال لي بقى يا سيدي اليس ليه هنا احتمالين، يا نو يا يس تاني. فهتاخد فلو شارت وعندك هنا تمام. فانت عندك هنا اهو اليس وعندك هنا النو تمام. هترسم المعين عندك هنا ان الاكس هتبقى لسان الماكسيمم اقل من الماكسيمم اللي هي القيمه العظمى تمام. بص يا سيدي بقى اليس بقى عندك الديسبلاي بتاعها اللي هي الاكس هتبقى ويز ان الليميت يعني جوه الحدود بتاعتي تمام، بس النو هتبقى بره الحدود. يبقى بقى الملخص بتاعي هي ليه كومباين عشان انت عندك رسمتين في رسمه واحده، عندك فلو شارت جواها فلو شارت تمام. النو بتبقى بره الحدود، اليس بتبقى جوه الحدود. ايه بقى الريبيتيشن ستراكشر؟ الريبيتيشن ستراكشر هنا بقى تمام ان انا بضيف قيمه مع الاكس اد 1 تو اكس تمام. يعني بقى بص يا سيدي انا دلوقتي ايه عندك قيمه، القيمه ديت ده عموما حتى بره البرمجه تمام. انت دلوقتي عندك قيمه، القيمه ديت لو انت تفترضها واحد اسمه ريبيتيشن اسمه تكرار تمام. في حاجه هتبان اكتر معاكم في الماليه، لما يكون في واحد دلوقتي رايح البنك يعمل حساب في البنك تمام، عمل شهاده في البنك فبيجي له منها عائد. العائد كل شهر ده بيقول لك ايه، انا بضيف لك العائد بتاع الشهر اللي فات مع الشهر الجديد تمام، او العائد بتاع السنه القديمه والسنه الجديده. السنه القديمه ديت بالارقام بعوض عليها بواحد، وديت حاجه ثابته في علم الماثماتيك. اللي انا لو انا عايز اعوض عن قيمه ماشي قديمه وعايز اعمل لها عمليه ريبيتيشن عمليه تكرار بحط الواحد. طبعا بتبقى على حسب بقى صيغه القانون، يعني هو القانون نفسه تبقى صيغته بتبقى مختلفه شويه، يعني انت بتحس ان في حاجه غريبه. طب هو الواحد ده محطوط ليه؟ الواحد ده محطوط بيعوض على القيمه اللي قبليها. يعني انا مكان اقول لك 1000 ماشي وافتح قوس واكتب 1000، لا بكتب 1000 وافتح قوس واحط واحد ماشي. البلس ديت مع القيمه اللي بعديها او مع الفايربل اللي بعديها او مع القيمه المجهوله تمام، بتعرفني انا بقى ان لا ان هنا بعمل عمليه ريبيتيشن تمام. فدي بتدخل في الفلو شارت. طبعا هي الكمبيوتر اصلا ماشي من اللوجيكال ساينس والماس من اللوجيكال ساينس، طالما الفلو شارت حاجه تبع الكمبيوتر ساينس يبقى تبع الماثماتيك. فعلشان كده بقى هناخد لفه في الريبيتيشن ستراكشر. يبقى الريبيتيشن ستراكشر اللي هي التركيبه الريبيت المكرره. تعالى بقى يا سيدي نمسك اول حاجه عندي في سي بلس بلس كود. هو بيعمل هنا ايه بقى؟ بيقول لك وايل ان الاكس ديت اقل من واي. بص بيقول لك ان الاكس هنا بقى بلس يعني الاكس متكرره مرتين تمام. ف لو انا عايز بقى اعبر عنها بفلو شارت، اول حاجه هتعمل هنا الفلو لاين بتاعك، هتفتح شكل المعين اكس اقل من واي وهتحط هنا الكويتشن مارك بتاعتك تمام. هتطلع يس هنا ما فيهاش نو، خلي بالك الريبيتيشن ما فيهوش نو. ما انا هحط نو ليه؟ ما انا عايز قيمه، انا بعمل عمليه تكرار، يعني انا كده عايز القيمه ديت. فهتبقى يس ما فيهاش نو، ما انا لو حطيت نو ملهاش لازمه تمام. يبقى خلي بالك الريبيتيشن هنا لازم يتحط لها ايه؟ لازم يتحط لها يس ما لهاش نو تمام. هو بيقول لك ايه؟ بيقول لك ان الاكس هنا متكرره مرتين، فوالله يس يعني هنا مسموح بيها. هعمل ات 1 تو اكس، يعني انت عندك ايه؟ الاكس ضيف معاه واحد، يعني كرر الاكس مرتين اهو اكس بلس ادي كده الاكس والاكس بلس ديت اللي هي ايه؟ الاكس الاولى، وحط معاها واحد اللي هو ات 1 تو اكس ترجمه. وطبعا هتاخد توصيله لفوق تمام. هتوضح معايا اكتر في مثال. بيقول لك ترو فلو شارت لحد هنا اللي هو الاستراكشر بتاعت السيمبل اللي هي الجنرال. اقرا باقي الايه؟ باقي السؤال. بيقول لي which ask the user، ان انت بتسال اليوزر to enter 20 number يدخل 20 رقم and print their average ويحسب او يطلع المتوسط بتاعه. يبقى انا كده فهمت ايه؟ فهمت ان انت عايز ترسم فلو شارت وتدخل 20 رقم
واطلع الافريج. طب انا هنا بقى اعرف ازاي اللي انا هنا ريبيتيشن ده موجود ارقام. لو انت لقيت ارقام ولقيت الافريج هما الاتنين مع بعض يبينوا لك ان انت عايز تشتغل على الريبيتيشن. تمام تمام. يبقى انت بقى هتعمل ايه؟ اول حاجه بدات بالستارت، هتعمل فلو لاين شكل المستطيل sum equal 1 والكوانتر equal 1، يعني هنا المجموعه لسه بصفر والعد لسه بصفر. بعد كده هتكمل فلو لاين تعمل شكل متوازي المستطيلات، هتقول له ريد ان اقرا النمبر ماشي. تعمل بعد كده فلو شارت لاين sum equal sum plus n، يعني انت معادله السم هنا بقى اللي هو السنتكس بتاعي ان السم المجموع بيكون مع ايه؟ مع الان. تمام. وتعمل بعد كده برضو مستطيل تاني كوانتر ايكوال كوانتر بلس 1. يبقى انا دلوقتي عندي هنا عندي عمليتين، عندك فانكشن للسم وعندك فانكشن للكوانتر. انت في تلك الحالتين هتقرا الان، هتعمل اول معادله اول بروسيسنج اللي هي السم ايكوال سم بلس 1 بلس ان. تمام. والكوانتر بلس ايه؟ بلس 1. طب ليه الكوانتر بلس 1 والسم بلس ان؟ ما هو السم بتاع عمليه اوبريشن، الاوبريشن بتاع مع ايه؟ مع النمبر نفسه. تمام. بس الكوانتر انا بعد، فلما بعد هعمل ريبيتيشن، فالريبيتيشن هنا بعمل 1. تمام. يبقى ال1 دي ليه ال1 محطوطه؟ ما ال1 دي بتاعت الريبيتيشن، والريبيتيشن يعني انا بعد بكرر يعني بعد ماشي. السم انا بجمع عادي جدا. تمام. فبحط معاه الان. انت عايز هنا كوانتر ان اليس، وعندك يس وعندك نو. انت هنا بتعمل رسمه كلها كامله. النو بتاخدها على طول توصلها مع الان، ما ملهاش رسمه معايا. اليس بقى ايه بقى؟ اليس بقى ايه بقى اللي انا محتاجه منك؟ طلع لي الافريج ايكوال سم. السم بقى ايه بقى؟ بتبقى ديفايدد ال 20. ليه؟ اي متوسط كميه على عدد. رياضه اي متوسط اي افريج الكميه على العدد. انت عددك كام؟ العدد بتاعي 20. طب انا بقى طالب منك ايه؟ طالب منك سم عشان افريج. تمام. البرنت الافريج تنتهي ايه؟ باند. يبقى انا هنا ليه قلت لك سم وليه قلت لك كوانتر؟ عشان بتكلم مع افريج ماشي. يبقى انا عايز سم ماشي. كوانتر انا اعد ماشي. فانا باخد السم بقسمه على الكوانتر. تمام تمام. كده احنا خلصنا الحمد لله الريبيتيشن وخلصنا الكومبايننج. تمام تمام. بعد كده يا سيدي هندخل بقى على الكنترولنج ريبيتيشن ستراكشر. ازاي بقى تتحكم في الريبيتيشن ستراكشر؟ انت دلوقتي عمال تعد، هل انت بقى عمال تعد كده بقى على طول الى ما لا نهايه؟ لا. الريبيتيشن هنا ليه تحكم، ليه كنترول. الاكشن ده بيتعمل ازاي؟ قال الاكشن ده بيتعمل من خلال تكرار الهيكل بتاعك، ان هو على طول تترمينت ازاي؟ كان ان فايند لوب بتعرفه من خلال اللوب بتاعك اللي هي اسكريتد. تمام. يبقى انت عندك هنا اهو ده كده الكوانتر بتاعي او الريبيتيشن بتاعتي، كل ده لوب. بص على السهم، السهم دوت هو ده بيعبر عن اللوب، بتبقى حلقه متصله. تمام تمام. يبقى خلي بالك دي ممكن تيجي في الترو فولس او الام سي كيو. يبقى هو بيتعامل من خلال ايه؟ او بتترمايند من خلال ايه؟ من خلال الانفينيتي لوب. ان ذا فلو شارت سيجمنت الاكس از نيفر تشينج. يبقى انت عندك هنا خلي بالك في الفلو شارت قيمه الاكس ديت اللي هي الديسبلاي عمرها ما بتتغير، بتفضل ثابته. وانس ذا لوب ستارت لحد ما اللوب عندي تبدا. اللوب تبدا ممكن تبدا تتغير بس مش بتنتهي. تمام تمام. انت هنا بقى سيدي بقى عندك الكنترول في الريبيتيشن ستراكشر. ايه بس عندي سؤال، ايه السؤال دوت؟ بيقول لي يا سيدي هاو كان this flow chart to be modified so it's no longer an infinite loop. يعني ازاي او كيف احنا نستطيع ان احنا نعمل موديفيت للفلو شارت في نفس الوقت no longer ماشي ان الانفاينت لوب. قال لي بقى يا سيدي بقى الاجابه بتاعتك ان انت باي ادنج ان اكشن، انت بتضيف اكشن ويز ان جوه الريبيتيشن بتاعك علشان تشينج الفاليو اوف الاكس. يبقى انت يا سيدي انت هنا عايز تعمل ايه؟ قال لي انت عايز هنا تعمل
تغيير شويه للفلو شارت، بنفس الوقت ما تلعبش في الانفينيت لوب، يعني تخليها زي ما هي لوب. قال لي بتعمل ايه بقى؟ ان انت تدي اكشن جوه الريبيتيشن نفسه عشان يغير عندي قيمه الاكس. ان انت عملت هنا ايه بقى؟ عملت هنا فلو لاين، فتحت المعين، عملت مثلا ان الاكس اقل من العشرة، عملت يس الديسبلاي اكس، يعني خليتها زي ما هي ديسبلاي، انت عملت لها عمليه ستارت، حط بقى اد 1 تو اكس، يعني ضيف واحد على الاكس، فكده الاكس اتكررت مرتين، فهتحمل لها عمليه ايه؟ اتشنج. يبقى انا هنا بلعب برياضه، انا عايز الاكس 100، خلاص يا عم انا هسيب لك الاكس 100 بس هضيف عليها واحد. عملت كنترولنج ستراكشر وعملت ريبيتيشن ستراكشر، هما الاثنين مع بعض. الريبيتيشن جالي من اول هنا ان انا ضفت الواحد على الاكس. تمام. ايه بقى الكونكتور؟ قال لي يا سيدي الكونكتور دوت اللي هو ايه؟ اللي هو الايه ده انتجيت، ماشي، بانتجيت ايه بقى؟ قال لي ده انتجيت الثانيه اللي الفلو شارت بتاعتي ابتدت. يعني ايه؟ يعني هو بيوضح لي هي بدأت منين وانتهت منين. فانا هنا بقى ماشي في الكونكتور خلاص، ده بيعرفني انا بدأت فين ونهيت ايه ونهيت فين، اللي هو البيجان وير ذا فيرست سيجمنت اند. ادي كده البيجان بتاعي هنا انتهت فين، وانت هنا ماشي لما بدأت وانتهت فين. تمام. مثال بيقول لي example average of 10 number، متوسط 10 ارقام iteration with a while loop. تمام، يعني اعمل له عمليه انتريشن مع الوايل لوب بتاعتك، اللي قلنا اللوب بتاعتي اللي هي بتبقى ايه؟ ماشي، متوصله ببعض، هما الاتنين كانهم ايه؟ كانهم حلقه كده متوصله. والله قال لي هتعمل بيجان، هتبتدي الانبوت بتاعك هيبقى بصفر، خلاص الانبوت هيبقى بصفر، السم هيبقى بصفر. تمام، بص احنا قلنا ايه تاني؟ افريج لازم يكون في سم، افريج لازم يكون في سم، ماشي. فانت هتدخل انبوت، الانبوت بتاعك هيبقى بزيرو، السم بتاعي هيبقى بزيرو. وايل ايه بقى؟ وايل الاي بتاعتي، تمام، او بمعنى صح اللي هي الانتريشن، خليها الانتريشن دلوقتي، يبقى احنا الانتريشن عندي هنعوض عليها ايه؟ باي. تمام، يبقى الانتريشن هتبقى ايه؟ بصفر، السم هيبقى بصفر. وايل بقى الانتريشن بتاعتي اقل من ايه؟ اقل من صفر. ليه بقى؟ اقل من 10. انت عندك هنا 10 عايز متوسط، الانتريشن هنا بتاخد اقل من ال10. تمام، ومالكش حاجه تانية غير كده، ما عندكش الاكبر، لا انت كله في الاصغر، يبقى انت الانتريشن بتاعك بيبقى اقل من ايه؟ اقل من 10. الانبوت بقى انت هتدخل ايه؟ انا هدخل اكس. ليه بقى؟ ما انا الاكس بتاعتي هنا انا عايز اعملها لوب، ماشي، فاللوب هتدخل شويه على الريبيتيشن، فانا عايز اعمل صم، هاخد الارقام بتاعتي اللي انا محتاجها واحط عليها الاكس بتاعتي. تمام، انت عندك الانبوت باكس، السم بقى هيساوي ايه؟ السنتكس بتاعتك اللي هي السم بلس الاكس، هيبقى انت عندك المجموع، والمجموع دوت هيبقى ايه؟ هيبقى على الاكس. طب انت هنا لما هتعوض على الانتريشن، فبالتالي بقى هتلاقي ان الافريج بقى ماشي بيساوي ايه؟ الافريج هنا بيساوي السم اللي هو المجموع اوفر، احنا قلنا ايه؟ قلنا ان اي افريج بيبقى الكميه على العدد. العدد هنا عندك ان هو اكس اللي هو ب 10. تمام، وخلاص برنت افريج هتنتهي باند. تعالى بقى كل دوت نترجمه عندي ايه في الرسمه. تمام اهو، انت هتبتدي الانتريشن بتاعك بزيرو، السم بزيرو، الانتريشن اقل من الزيرو. عندك بقى يا سيدي ان الانبوت اللي هو اكس، السم بيساوي ايه؟ بيساوي سم بلس اكس، ماشي، اللي هي الانتريشن. خلاص، وادي كده المعادله بتاعتك. تعالى نشوف الرسمه. انت هنا بدات اهو بالستارت، ماشي، عملت المستطيل، الانتريشن بزيرو والسم بزيرو، يبقى هتاخد الاتنين دول، ماشي، وتحطهم ايه هنا. هتعمل بقى الفلو لاين بتاعك وايل الاوبريشن هتعمل على هيئه معين ان الاي، ماشي، اللي هي الانتريشن اقل من الزيرو. تمام، دي هتبقى فولس، هنا كل ده بترو، الانبوت هنا هيبقى بترو. خلاص، يبقى انت عندك هنا ان الانبوت باكس، خلاص يبقى السم بتاعك الاوبريشن اللي هي اكس بلس السم انتريشن. هتيجي هنا بقى يبقى الافريج اللي هو سم على ال10، برنت الافريج وهنا الانت. ده الكونكتور اللي هو هنا كان عندي ستارت
نهيت بالزيرو. طب ليه عملتها لوب؟ انت خدت كل ده وفضلت توصله مع بعض كده في حلقه متصله. تمام. تمام. وبكده نقولوا الحمد لله خلصنا الفلو شارت كلها بالتفصيل، مفيش اي حاجه اتثبت فيها. كل اللي عليك ان انت تحل كتير قوي فيها، تحل ياما. الحل الكتير هو ده اللي هيساعدك فيها، واي حاجه انا معاكم.